السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في وصفات سهلة اقتصادية مع أميرة. أهلا بكل بنوتة وست بيت موجودة عندي في القناة. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. النهاردة بقى هنعمل المخلل اللفت، وهنحل كل المشاكل اللي بتقابلك بعد كده بعد تخليله. يعني بعد كده مش هيسود معاكي. في ناس كتير تقولي المخلل اللفت بيسود كده بعد التخليل، أو بيبقى طري كده ومش حلو خالص. انا هقولك تعملي ايه وكذا حاجة كده هقولك عليها، امشي عليها بالمظبوط. هيطلع معاكي مخلل اللفت يعني 10/10، وهيودي مخلل اللفت في حتة تانية خالص. اول حاجة بقى هنعمل ايه؟ اول حاجة بتكوني غاسلة اللفت والجزر كويس خالص. ما ينفعش انك بعد ما تقطعي اللفت تغسليه، مش هينفع ان انا اغسله بعد ما اقطعه. طب ليه؟ هقولك ليه. لان اللفت فيه اساسا نسبة مية عالية خالص، وبعد كده انت كمان بتغسليه فبتخليه يشرب كمية مية كبيرة قوي، وده اللي بيساعد ان اللفت يسود بعد كده. يعني اللفت بيسود لما بيشرب مية بعد التقطيع، او هو اساسا بيبقى فيه نسبة مية عالية، ده اللي بيخليه يسود. طب هنعمل ايه علشان ننزل منه المية دي؟ انا هقولك هنعمل ايه. احنا كده بنقطع اللفت كويس، وبنقطع الجزر اي تقطيعة انت عايزاها قطعيها. القطاعة دي انا كنت جايباها ب10 جنيه وبستعملها في حاجات كتير، يعني حلوة خالص. بتقطعي برضو الجزر، عايزة تقطعيه مدور، عايزة تقطعيه شرايح طويلة كده، اي حاجة انت تحبيها اعمليها. ما عندكيش القطاعة دي قطعي باي سكينة عادي خالص. تمام كده تمام. عايزين بقى ننزل نسبة المية اللي في الجزر واللفت. هنعمل ايه؟ هقولك دلوقتي تعملي ايه. انا حطيت دلوقتي الجزر في مصفى، وحطيت اللفت في مصفى، ومعايا هنا معلقة ملح حطيتها على الجزر، ونفس النظام معلقة ملح حطيتها على الخل، وحطيتهم في مصفى لمدة 3 ساعات. من 3 ل4 ساعات هينزل اي مية فيه. يعني الجزر دي المية دي نازلة من كمية الجزر اللي عندي، و... واللفت نزل كمية مية برضو كبيرة خالص. زي ما انتوا شايفين المية دي نازلة من كمية اللفت. انا ما كنتش عاملة لفت كتير يعني ولا حاجة. المية السمرة دي هي اللي بتسود اللفت بعد كده. قد كده حلينا اول مشكلة، ان هو مش هيسود معاكي بعد كده. تاني حاجة عايزاه يقعد معايا لفترة اطول. اعمل ايه؟ ما احطش مية من الحنفية خالص. المية دي انا كنت غلياها وسايباها تسقع، يعني المية دي مغلية وسبتها تبرد خالص. بعد كده انا عايزة المخلل ما يكونش طري كده، وعايزاه يكون مقرمش معايا. اعمل ايه؟ دوبت في المية دي الملح على قد الكمية اللي انت هتخليها، ودوبت معاها معلقة سكر. هتحطي سكر على المخلل؟ هقولك معلقة السكر دي هتودي المخلل في حتة تانية خالص، وجربيها. طيب انا دلوقتي عايزة المخلل يكون احمر ومن غير الوان صناعية. اعمل ايه؟ هقولك هاتي بنجراية وابشريها وحطها في المية، هتحول لونها للاحمر الحلو ده في ساعتها على طول. يعني وانت بتقلبي كده هتلاقي المية احمرت في ساعتها. يعني حاجة زي الفل بقى، ومش هقولك لعلة ولا ألوان صناعية ولا أي حاجة، كلها كده ألوان طبيعية ومش مضرة خالص. خلاص كده عرفتوا أنا قلت إيه. أول حاجة ما يتغسلش اللفت بعد التقطيع. تاني حاجة، ده بنجر كمان أنا بحبه في المخلل أو بحب طعمه، حطيته كمان في إيه، في البرطمان. يبقى احنا قلنا اول حاجة اللفت ما يتغسلش بعد التقطيع. تاني حاجة المية تكون مغلية وسايباها تبرد، علشان ده بيدي يعني ايه، بيدي يعني المخلل بيفضل معاكي مدة اطول. تالت حاجة معلقة السكر هتودي المخلل في حتة تانية خالص، ويفضل معاكي مقرمش لاخر قطعة. تمام تمام. هنا بقى حطيت الفلفل، بتقطعي حتة كده من فوق، وبعد كده بتحطي بقى اي حاجة انت عايزاها في البرطمان عادي خالص. ويبقى كده خلاص عملنا المخلل بالطرق. يعني امشي زي ما انا قلت كده بالترتيب كده زي ما انا قلت، واعملي الخطوات اللي انا قلت عليها. هتلاقي المخلل اللفت معاكي ليه طعم تاني خالص، وحلو خالص، ولا هيسود معاكي بقى، ولا هيبقى لين كده ولا اي حاجة. هيبقى معاكي حلو خالص، وتاكلوه بالهنا والشفا يا رب على قلبكم. اتمنى الفيديو يكون مفيد كده، ولو افادكم افاده بسيطه خالص. وكل بنوته حلوه كده عندي يعني انا بشكرها لانها بتشجعني وبتدعمني. ما تنسوش بقى الاشتراك الحلو كده، وفعلوا الجرس عشان يوصل لكم كل جديد، ولايك حلو كده زيكم، تعليق كده حلو، يبقى كده كتر الف خيركم. اتمنى كده ربنا يسعدكم ويسعد قلوبكم كلكم. مع الف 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 سلامه.